السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخوتي وأخواتاتي، أهلا بكم ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم مملكة الحيوانات علي دي زاد. مرحبا بالمشاركين اللي قدموا والمشاركين اللي انضموا مؤخرا للقناة، نقول لكم مرحبا بكم. واللي مازال ما اشترك انت ولا اختي لك تسمح فيا دروك اشترك في القناة، فعل الجرس غادي ما تندمش كل ما يتعلق بالحيوانات. دونك كيما مداري ولفتكم هذه مقتطفات من الفيديو تاع نهار اليوم. مرحبا بكم خوتي مرة جديدة في القناة. وكما شفنا في مقدمة لا فيديو، اليوم لا فيديو تاع نهار اليوم مع العصافير اللي يحبوا العصافير. هذا النوع من العصافير لي زوازو سموه الزبرة، وكاين اللي يقول له سي بنغالي. دونك طيور شابة بزاف، وكما راكم تشوفوا فيها المال وفيها الفيمال. وهذه سي اون غروند كاج راني دايرها، راني داير لا سيباراسيون، سما راني داير دو كوبل، زوج تاع لي كوبل منا وزوج تاع لي كوبل منا. دونك حتى نحط لكم فيديو مقبله ان شاء الله عليهم لي ديتاي كاع على هذه العصافير، تكاثر والكشي ياكلوا كيفاش تتعاملوا معاهم وكل ما يتعلق بهذه عصافير الزبرة. هنايا لا فيديو تاعنا اليوم، شوفوا المفاجأة، جيت نقي عليهم كما راكم تشوفوا حتى نتلاقى باللي العصفورة حطت 3 بيضات، باسكو صافي واحد 4 جوغ هكا 4 ايام ما شفتهمش، كنت معلقهم دونك ما ديتهاش فيهم حتى تلاقيت العصفورة حطت 3 بيضات كما راكم تشوفوا. بسم الله ما شاء الله في الباك وين ياكلوا في المونجوار، باسكو هذه مونجوار. وهذاك اللي راه تحت هذوك تشوفوا هذاك واحد الريش نديرها لهم باش تولد، رفداته وحطيتها الداخل وولدت البيض. ولا كيفاش يتعاملوا مع هذه الحاله. هي نورمالمون عندهم عش، كاين هذا العش الاخضر نقدروا نديروا به، ولا العش تاع الكناري، باسكو هادو عصافير الزبره دوك تشوفوها في فيديو مقبله قد تولد لكم في اي عش، بصح دو بريفيرونس نديروا العش تاع لي بيروج. دوك نوري لكم الصوره غادي تظهر هنايا، هذا هو العش اللي غادي يظهر عندكم، يكون مبلع باسكو هادو عصافير يخافوا. انا ما قدش نديرها لهم دروك باسكو ولدت ديريكت. شا درت لها هنايا، درت لها هذا العش كما راكم تشوفوا تاع بلاستيك، حكمت هادو خيوط الخيشه تقطعوهم هكا صغار وتحطوهم لومام وهي شاه تحطوها لهم في لاكاج، وهي العصفوره والعصفور لو مال ولا فيميل يرفدوهم ويعمروا العش تاعهم. بون في هذه الحاله انا كستان كا اكسيبسيونيل، راهي ديجا ولدت، دونك انا غادي نعمر لها العش ونحط لها هذوك الشعر، هذوك الخيوط اللي راكم تشوفوا فيها. ومن بعد اش غادي ندير، نحاول ديليكاتمون كيما هكا نقلع شويه من داك الشعر اللي راهي لامته هي، باسكو فيه الريحه تاعها ما نقيساش، ونزيدها مع هذاك الشعر اللي حطيته في العش الاخضر كيما راكم تشوفوا غير بشويه. بون هنايا انا نغمد باسكو راني رافد الكاميرا وثاني راني بيد وحده كيما راكم تشوفوا. دونك نقلع غير شويه تاع هذا الشعر، هادو خيوط الخيشه هادو ينباعوا كيما هكا وانتم تقصوهم. هذه هي راهي لمتهم كانوا موجودين في الكاجا. دونك نقلع شويه كيما راكم تشوفوا ونحطه في العش هذاك اللي انا راني موجدهله. راني نقول لكم خوتي بلي هنايا باسكو سي ان كا اكسيبسيونيل، حاله خاصه، العصفوره راهي حاطه البيض. هي نورمالمون دوك تشوفوا في الفيديو المقبل ان شاء الله الطريقه الصحيحه كيفاش نديروا لها باش هي تلم العش تاعها وحدها. نرفد هذاك البيض غير بالحبه ونحطه في الوسط في العش عادي جدا. هنا يا خوتي رفدو ديليكاتومون غير بشويه باش ما تكسروش داك البيض وباش ما يتهرش. فوالا كيما هكا خدمت لها انايا عش باش تعاود تحضن فيه. وهنا يا خوتي كيما راكم تشوفوا في لا فيديو مور ما وجدت لها العش غادي نقي على لاكاج. بون نعطيهم الماكله كيما راكم تشوفوا، هادوك نعيطوا لهم لي مونجوار اللي راني نعمر فيهم صفرين، ما نعمرهمش حتى الفم باش ما يدفقوش. ونديروا لهم دو باك، انا راني داير دو باك، دو مونجوار ا دروات دو مونجوار ا غوش، باسكو عندي كيما قلت لكم 4 تاع العصافير هنا في هاد لاكاج، سيتادير عندي دو كوبل. دونك هاد الكميه تشد لكم اسبوع. نبدلو تاني بيان سور تاع الماء، راني نوريكم هنايا بلي راني نبدلها، تغسلوها بالجافيل تنقوها تري بيان ومن بعد تعملوا لهم بالماء نقي. هنا حاشاكم هذوك الازبال تاعهم، انا ندير ان بابي 21 27 باسكو
جاي بعيد على لاكاج، جوغ ما ياكلوش، باسكو لا تكون عندكم اون كونتاكت ديريكتومون مع لي زوازو. انا هنا جو فو ديكونساي باش العصفور تاعكم ما ياكلش هذوك الوراقي، انا هنا بعيد، دونك نستعمل هادو باش بالخوف ديريكتومون نحطه في هذاك لو ستوك كيما راه موضح في لا فيديو، ونعطيهم نعطيهم الماكله والماء تاعهم. والنيتواياج تاع لاكاج خوتي تاعكم خصكم مينيموم مره في الاسبوع، نقوا عليهم، نبدلوا لهم الماكله، نبدلوا لهم الماء بيان سور، تابعوا معهم. والنيتواياج تاعهم تحت باش ما يديرلهمش اي امراض ولا اي ديدان، والعصافير تاعكم يكونوا بصحه جيده ان شاء الله. دونك فوالا خوتي، وصلنا لنهاية لا فيديو، ان شاء الله نالت اعجابكم واستفدتوا من النصائح اللي قدمتها لكم، سورتو لمحبي العصافير ولا لمربي العصافير. نتمنى تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتلحقوا فيه على مواقع التواصل الاجتماعي تيك توك وانستغرام انيمو تيغي الي تيغي دي زد كيما راه موضح في الصورة. نقولكم نحبكم في الله، تهلاو في رواحكم، ونتلاقوا في فيديو مقبلة ان شاء الله. سلام.